أزول فلاون تيكلت نوغالي هي voilà سمحتي اللي سعيغ شطح بوغفل دي لوريات وسليغ مليحة شو تقارني المقاول donc دوال نذير بطاطاش أزول فلاك العسلامة مرحبا يسي. أزول حسين أزول تيكلت سكرا ويقال تحسيس تنميرت في العرب تنميرت كريم بوتاتا ولا سيدنا غير أزول فلاك العسلامة كريم. أزول فلاك ماس الحسين أزول الشيخ نادر ذا ماس مرزوق تواتي ذوكا كدي السنين المغاربية. تنميرت مرزوق تواتي أزول فلاك العسلامة. أزول فلاك الحسين كما تيكلت اثنين أزول ينبيونك الحربة أزول فشريون فشريوث إعدي تولا تمدي ثقيا صحة الفضلون صحة رمضانون. تنميرت يعطيك الصحة مرحبا سون نادير بطاطا شاد فدوغ صغور نادير تيفراني نقلان ديال السنغال وعدنا ترى كان كي يعني طاس الجزائريين ثوالض دينان دي حضران دي وران غف تمثال تاكي ذا غنروح نتوت سويت بغانا نعرضن يعني تفهمن لي لوسون نزمر ناوي اشو نزمر نغار يعني تيفراني كي قعدان مي تمورت السنغال تمورت الجزائر يعني تفريق نتشافه هاك يعني دي الباركور كي غاسك اللوذنيا تاس وياكي يفغن يعني وسعنا العلبة السوداء كي وسعنا الدي ار اس من كوني ذا شو يعني امشي يزمر هاد نهار تمثال تاكي انا لكن نقارن مازال الحال وكنا نجوجي ما تريوسي ثوكدوت لا ديموكراسي كتموت السينيغال مازال خاطر صرا ليكسبيريونس دي فركا دي لافريك ابار بيان سور ابار ثمورت جنوب افريقيا لافريك ابار لافريك دي سود صرا ليكسبيريونس بلي التجربة كاينه الديمقراطية نسعداس الجزائر كتربنا في كتربنا دوزو تاع طلاله سعدتي مصريين 2012 2013 تاع طلاله سعدتي تونسي مثل 10 سنين تاع طلاله سعدت la موريتانيا 2007 2008 شكا la date exacte كيف كيف سعدت في فريق تمورت les coups d'état ومازال les coups d'état لا ومازال ديفين خاطر الحكم الى l'Afrique ديال الحكم الى متواجدين لكن البحر لا surtout ثيمورا الا رولين تاع فرنسا mais الحاجة اكسبراح هذا اسمها هذا الزر ال parcours تقولي المزينه كينا اما عثمان سونكو سي التاريخ ال président تيدي كان في نسيك كودرونين presque تيدي زوار يشد سبيرس plan B مقارنة سونكو B وكينا مقارنة باسير وكينا ديت الحاجة اكسبراح الدرس نروح direct les leçons الحاجة تنزورو الحاجة الصراحة خاطر غير مزير les quarantaines وزرع مثلا 40 سنة تاع عمريش يعني نشوف l'opposition ولا اللي يدي جمعات ديال l'administration تسرديت انت l'école nationale l'administration ما تقول وليت الحكم ديال الجزائر لما عندنا la différence ما بين يقدش للسرديت يا فهمتي les conseillers لو كبار كينا كبار دي وين فريد ال socialisme africain ال programme تغرض يعني سعدو ثمغني تبعد نهضر السلام كامل نهضر la campagne électorale ديك هذا مسجل ديك هذا réalisé البلدان نعود في كيف لا العوامل النظريين خاطر les élections ديالنا وباش هكا الا شوية زعما شوية تقريبا زعما الاستقرار كلا الاستقرار malgré لا المسالة الفرنسية كانت فوسيس كنت ودا كي préciser تمورت السينغال ديال تمورت الا basée المرجعية الدينية basée كان في صوفيا المرجعية الصوفية donc وسعينا لينا يتبارك نظر يدير استخدام يدير استخدام كاع السرديت ياكل la religion لينا ساعة نزهر وسعينا يدير استخدام الاسلام السياسي donc الحاجة العنيده الحاجة يزمرنا تسدو كل كدود السينيغال donc امشي نادر امشي زمر غرض يعني ثمغليت يمقل وكذوذ الجزائري تمثال تاكي يعني السنغال زيك ما تشفيط نتوالي غير ثمولا قد قرضا كاكي ما فرنسا مثلا السويس ما تيجي ديفلوبينا كاكي. يعني ثمغولي même ثمورة l'Afrique ثورا فذنت تصن تمورا يتجاني يعني اشو نزمر هاد نغار يعني c'est تمثال كاين كاع توكدو كاين كاع justement يعني تزالنا كاي مغناس وكاد تحبيبرنا في توكدو ثمورا قلنا. ولا قران كل خيمة خاطر كل يوم انا ضربت des événements 5 اكتوبر 88 89 الدين des portails ماشي اوليو الدين الضواق الدين des portails هضروا الضحية هي الجزائر تيجي خاطي تغدوت باش تشوف دابا يومين شهرين عامين. دوكا ال parcours تاع الانجليز بريطانيا تولي ممكن يعني كي تبنى بزاف زمان ال Magna Carta المدرسة تروح étape par étape mais كتمورا l'Afrique malheureusement رجعت كلش دياس بين عشية وضحاها. خاطي la démocratie ماشي ما زوج ادلالس الولادة القيصريه. la démocratie تسد الممارسات تسد حجر حجر تسد تسمى بارتان تسفير. donc ولا قرا هادشي دابا في ماذا كي نجعل ما عطاش يجعل 2019 نفاضل فري c'est bon يتنحاو كاع غادي يروح ريجيم اللي ريجيم الثاني خاطي قلنا نغلو ومازال نفاضل رسيفال اخير ولا يجعل باش ولا يرقم دفاع كما ديال هو ربي وكيتروح ولا وين يبدا ديال بلي كتربيت malheureusement زعما كنت امشي شوف بوكسي سافرتني رحت قبل السينما يروح زمان بوتفليقه اين دي قيم يتبليت تبون ورفيق l'association دراجي الى تسمى تبوتي ثلاثين قالوا تسافيت من la démocratie الكرس ولا ساعة دي قيم ولا دي بزاف ولا دي عندي ولا قرار الحرب نتحار فجرة ماشي مسلمين رسالة وزكاة انا بغينا كيد شوف كينا نبحرين changement تجعل داين c'est bon نفاتي نتزال باش نفرق الغنائم اللي في هناك. donc la démocratie يدور في ديس mais quand même الحاجة الصراحة الحاجة اللي تاك ناس يرد الا ما ملكي تبدل يبدل هو الفريق. تنميرت قيمتنا نادر مرزوق تواتي نروح كاد ولا فيديو يودو على En élisant président de la République, le peuple sénégalais a fait le choix de la rupture. Je voudrais dire à la communauté internationale, à nos partenaires bilatéraux et multilatéraux, que le Sénégal tiendra toujours son rang. Il restera le pays ami et l'allié sûr et fiable de tout partenaire qui s'engagera avec nous dans une coopération vertueuse, respectueuse et mutuellement productive. Je réitère mes félicitations au président Diomaye Faye. Je lui souhaite réussite et succès à la tête de notre pays. Puisse Dieu l'accompagner dans la réalisation de sa mission pour la grandeur de notre nation et le bien-être de nos populations. مرزوق تواتي توالض ماكي سال ناس مبروك يعني ناس وكذا توكدو ثق نجحن في la démocratie الشعب غير نجحن تمورتنا غير نجحن يميت نجح ديمقراطية امادو با كيف كيف l'opposant ناس واكيد رشح ال pouvoir يعني كيف كيف ناس مبروك voilà يعني نكون دي تمورتنا ولا راه تمثال امس مرزوق تواتي يعني سلامة تنولي بواسه معناها قشي ونعت اسلوايا من ثورة كي مينوث 44 سنة ديال عمريس والسنة كي كان يعداني الى الحبس عرضا justement هذا reporter les élections يعني تصل تمثال تشابه. oui bon بالك تنقد تمزورات اينوس تقسين نكوني الجزائر ونولا لا ايجا نشتاقي على خاطر واشو نكوني الجزائر بالك ايغمين وين الاستقلال اي 62 عار ثمانية toujours. المترشح السلطة كنا زعما نسمى نعمل المترشح النظام toujours نتا يقربحان، soit من لا يسد يويطنين، soit امزوارو يموت، soit كنقاد تلا دكران la pression à gauche نعم à droite، يعني جان يديميسيوني يجبد مانيس. donc كوني الجزائر toujours الاستمراريه، toujours نفس النظام يحكمن. بالك الرئيس des fois يتفط يقدر، des fois يتفط juste كان الواجهة المدنيه، السلطة الحقاني يقلان زدفير فكني نكون الجزائر بالك ونولا راه كران واس l'image يكشبان تاكي malheureusement. دعم بالك النقطة سويس ناس toujours يقلان تقسينيك، بالك كني دينا مثلا نادر بيت 19 يناد بالليك نكون كنا بالك زعما حال نتولد الى ديمقراطية، بالك لا كثمورا، بالك l'Europe، بالك لا كنقارن كثمورا الامريكان، بالك نزر l'exemple كنقارن المثال حقاني ان ديمقراطية نزار بالك l'Europe، نزار الامريكان، mais غاسا كوسان بالك مثلا كانوا فين les exemples دي جديد دا كيغورنا كوني l'Afrique. بالك bon تيمورا الساحل بالك يبان الحال يخفى نتاعك mais بصح surtout que مرزوق تواتي، surtout que ما تشوفوا بين قاعدين بن قرينا ال discours ان بلي voilà لا نشرا الجماعة بغانا reporter les élections، لو كنا تضروا من السينيغال دي الشعب معنا الشعب يفغان ديال السينيغال justement يفا كنا دوغال الشرعيه، ايوا كنا تفرانين ديال الوقت، ايوا كنا تيلي توكدوث، يعني même دي تمثال وكذا لاعب يعني في مسلاي. oui، c'est exact. لازم نحسب باللي السينيغال المشاكل يسعان باش كثران le 24 هي 25 كاين مارس يساد الرئيس الجديد المعارضه، باللي il faut نحسب باللي المشاكل مراني يتعاش ثمورتاكي ديما presque depuis 2021، اذا نوالا les marches، نوالا l'opposition كشنا الحبس، نوالا même طوط على موسى presque نزمر ني les images ني ايمي presque يمكن comme en Kabylie en 2001، parce que نكلم حني تو شوية مقران، donc يشفي داكشي كلام، donc c'est presque les mêmes images et la violence، la police الجهه، الشعب الجهه. donc الرئيس اقديم ال début يسي بالك الناس هذا اضخم un forcing اروح troisième et mandat et malgré الدستور وسيسمي حرا هو نشتاقي كني قوفا باللي كو وشارع اللعب ني ورين جحارة سينا كنقارن هذا وخا شوية البوطه على بزاف في الجال اد بريبارين تابوبيلتي اثنين يقلان دقلان نسان، mais صح الشعب وريوغالي راه وخام يرني يخدم ال forcing ذا مقران. donc لم يجان ال vote اكن يعدى ديك الوقت، malgré الا un décalage من شهر ني غاما شهر ونص دقيق جان. donc كنقارن السنين 24 الشعب يفض، الشعبي قدنا عايسين دياقن ال vote الشعبي كنا قاني يعوس يفوتي يسفقد المترشح يبغى malgré اوثي السينارة، mais بصح tant que لكن قارن العباد المعارضة توسن كان ديك confiance ان ناسي الشعب فوتي فينا، نزمر نسمى المترشح التوافقي المعارضه، parce que un exemple مع ثمان سونكو المعارضة مقران بالك يسعى شوية يغلم الواحد المحكمه، الواحد la justice، واحد القانون. donc بالك وسي حال الحال كنا ترشح، بصح يجل الانانية انك قلان داخليس لكن قال quand même العبد قلان. يسمح كي نقارن داين الا انت انجريتيد انجر دابريد يسمح دكس كنقارن يطبع كماس اذا مدا كوليس كنقارن يسكشميت على بزاف يقول تاس لواي. donc العادة كنقارن تتاكي الدرس يسوي سنين كنقارن كوني الشعب الجزائر. donc العادة كدا يخدم ال politique لازم غادي يجتو شوية الانانيه، اما لا انت بالك يسمح الحال هذه خمسة لي با mais اسعدان العبد يطني يس الفايدة مره. تنميرت مرزوق كريم بوتاتا ولي كان la vidéo justement نقرينا على غورش. قلت الانتخابات الاولى بعد الحراك هي هذه الانتخابات التي سوف تجرى اذا لم يحدث طارئ كبير خارق للعادة. يعني الدستور ربما يعني ما عنديش في ذهني، ولكن أنا شفت السنغال أجلت لحد الآن أنا مش في ذهني، مش وارد يعني في ذهني، ولكن رانا نتكلموا في الفرضيات. يعني المفروض اللي هي راح تجري خلال هذه السنة بإذن الله تعالى هي أول انتخابات تجري في كنف الطمأنينة والهدوء وتبادل يفترض تناطح بين تنافس بين البرامج كما تفضل أستاذنا الفاضل العزيز بين البرامج. هذه أول انتخابات. كريم متتصل بالكرينا يعني عندها ذا شو تسياد هي دي امذي السنغال اكيد غرا نكس انا داكن يولا يعني سان سنغالي justement يهضر في باسيرو فاياكي امشي دبض الحكم les circonstances داغنا كنا نظر ديالنا مشي تشافي شي طوح يعني السوايع قلنا انايا le Sénégal connaît de très fortes tensions depuis 3 ans 3 سنين قلت نقولها. Il y a eu de nombreuses poursuites judiciaires et à certains moments près d'un millier de personnes ont été emprisonnées. الجزائر كيف سنيك 3000 4000 يعني دي عندنا c'est la casa الحبس. Les manœuvres politiciennes des dernières semaines, particulièrement la perspective d'un report du scrutin en décembre, alors qu'il devait se tenir initialement le 25 février, ont été la goutte d'eau qui a fait déborder le vase. يعني الشعب السنغال كريم بوتاتا في مسالاكي وكيعوقنا يرث نسي الجهة يعني استخدمي اثنين نساء voilà عندها بضنا على توكدوث بضنا اساس الواي 44 سنة ديك التام زوث ديال الشح ولا يعني يخدم ديال ال politique ان ذاك يعني كاين دينا مرزوق هذا داك سيتي ديوين mais voilà الشعب يعني غاس كان لاني وغورناكي يقبل. est-ce que نزمر نغار شنو les leçons ذا وانشتاي. Oui, l'expérience Sénégal, c'est une grande leçon pour l'Algérie. Pour d'abord le système algérien, le système politique, c'est les institutions, même militaires, même civile. C'est une leçon pour la classe politique algérienne. C'est une leçon pour la société civile di tmurt n Lezzayer. Parce que llant aṭas n leḥwayeǧ yettemcabah, llant daɣ leḥwayeǧ nezmer ad n comparer. Que des Sénégal, c'est une grande leçon dans l'équipe pour la presse poubelle algérienne. Parce qu'il y a des différences, réussir le processus. En 2019, الحراك le 22 février, tout le monde, les intellectuels, l'élite تمستخل الجزائر اما دي ثمورا كاع دي قربن دي l'Afrique دينان باللي la réussite الحراك كي ما الا تحرر الجزائر après le mouvement ياكي هذه لي c'est un début pour les pays africains يوكل التحرر نيركوليس les dictatures اثنين حكما. Donc l'Algérie تزور تخدم un grand pas, le peuple algérien يوكل هذه يوض هذيك exporter واحد الحاجة العالم مليح مليح, c'était l'expérience de la démocratie en Algérie غير تموري l'Afrique, parce que l'Algérie historiquement تاع la guerre de libération algérienne. Donc, elle a exporté quand même kra leḥwayeǧ akagi nobles pour les pays africains. زمارة تيلي تمزوار. Malheureusement, la différence, c'est qu'en Algérie, il y a une institution militaire يبغان تحكم الحكم qui ont choisi يگزورن les intérêts personnels de certaines personnes au système خف l'intérêt تمورت خف la démocratie خف وجدود الجزائري. C'est le cas en 2019, c'est le cas actuellement. Le processus ديون c'est la même chose. إذا نزرع. تضرد نسعى une classe politique ما نكومباري avec le Sénégal quand même يخمن une pression كوني دا كي نسعى des partis politiques les بنغرينا les FLN et même d'autres partis soi-disant يقارن de l'opposition يكشطحن pour des élections ال processus du système sous prétexte باللي le même système كوني ما نكومباري la classe politique كي ça veut dire خدعان ايدود الجزائري للوقت من بوتفليقه قرناك ce n'est pas بوتفليقه راه يوغال نغرفكم c'est les intégristes islamistes راه يحكم تمورت الجزائر تروح ديك ذامن alors que يتوكس بوتفليقه يغلي بوتفليقه على الدراع il était forcé à la démission mais l'Algérie ودوغانا les intégristes ودوغانا اذا من الساكي c'est les mêmes personnes داو تماشاوت نظام pour le peuple algérien السنين voilà ce n'est pas تبون راه يوغالن c'est le مخزن c'est les c'est l'OTAN راه يحكم l'Algérie تديفيزي donc نكوني la classe politique تفيكولي le même discours du système تهفين الشعب au lieu d'aller directement à la réalité, à l'essentiel, à la crise profonde qui l'Algérie. Par contre, la classe politique du Sénégal a démontré sa maturité, quand même, il y a une conscience, une prise de conscience de la classe politique et même d'une institution militaire, à la croisée du chemin même l'Algérie, parce qu'il y a des même le Sénégal est conscient il y a des changements géopolitiques du monde entier, il y a de la région parce que sauf que السنغال كريم شحال قد فغن يعني البوربيه قلنا نكون يعني نوثني ثورة شحال سنيك 30 سنة قد فغن يعني سي تفرنينا قلنا يعني عندها تسري l'alternance وين يخدم ال mandat سنة ال mandat تاع واحد يوغال وايض mais نكوني مازال ولاش نكوني ولاش ال président يفكن ال mandat ناس يعني اللي كنا تمقرض سامزرون تمورت من الجزائر. Parce que le système politique اللي تمورت الجزائر c'est un système militaire عندها يبنى sur des clans, donc à chaque fois pour le système algérien, à chaque fois des élections présidentielles dans une crise. D'ailleurs, même la classe politique qui véhicule le système parce que c'est difficile ou lâche un consensus sur un autre candidat. Donc, c'est l'institution militaire, les services secrets et la présidence. Donc, il a toujours Bouteflika malgré qu'il mout cliniquement, mais c'est bien. ارمي دفاع وحدود الجزائر. الساقي c'est la même chose qui se passe الساقي au système politique للجزائر parce que les personnes اللي كيحكم لنا les détenants du pouvoir ديال تمورت الجزائر ولا سمو قلنا pour l'intérêt تمورت سمو قلنا pour leurs intérêts personnels ام كي راه من دينا qui va les arranger نهني en tant que personne ولا تسنى راه un président qui va sauver le pays. Et d'ailleurs ولا هما كان فغند المقال دي فغند دي la pièce تصيد تهضر بلاص يعني tout le monde يهضر ماشي داين ردنا اني ورتي وض يعني la médiocrité اشو ال message كان باللي des personnes وين دي كتبن المقالني صوضنا نغير mais ça veut dire le système politique يغلي dans des contradictions très graves. ماذا قال وين دي كتبن المقال qui est de la boîte noire du système للعبد يعني كحكما parce que c'est la prison وين يعني اري قابلين للصلاح تمورت الجزائر à l'étranger وين اري قابلين يعني les dangers géopolitiques تمورت كاع avec le niveau ني avec la médiocrité ني c'est très grave. Mais y a des partis politiques كيغلين ديال اللعبة كيقارن باللي c'est possible الا قال نروح انا ندو ال processus كاع parce que y a un danger extérieur avec un chef d'État زراتا كل monde entier يفشل sur toute la ligne au niveau interne et même la diplomatie algérienne des choses ديونا كلهم ماكي à la frontière les problèmes ماكي parce que تنقص l'influence الجزائر parce que y a des médiocres le système algérien qui gère la politique étrangère c'est des faibles c'est des gens incompétents ام كان نقلي les prétextes normalement c'est très clair qu'il y aura un changement directement un changement radical pour cette politique باش des gens اكزمرنا تقابلن. En plus y a مرات فقط la comparaison يعني entre la société civile mais كون اذا كادم دي تمورت ولا شي قارن لو كان ديني ونهضر مي كذا نستنى لا وسنة قلنا وكاد يسولني وكنا تمرير مثلا في سفير يون ال candidats كش من تفرانين ذا وتدونا كاينين bon les élections تلعب انت à l'avance كنا نتدو راه donc ويا ظن دا اش قارن voilà يكون وين ساكن ال pouvoir يعني يوكي كنا ديال الحكومة وكنا يكمل. Oui, là où il y a. Je pense que les expériences des pays qui réussissent des transitions démocratique خدمن des grands pas vers une véritable démocratie, comme le cas du Sénégal. Donc là نهضر في السينيغال تلا une classe politique consciente, mais même les institutions à l'intérieur du système, quand même تلا une prise de conscience عندها زورن المصلحه نتمورت نسن, parce que même l'armée, même les institutions تمورت السينيغال accompagné ce changement. كون اذا سندي عجيب زعما خمنا un coup de force que le candidat du peuple mais quand même. العلب السوداء هنا. Par contre, c'est ça le problème, c'est qu'il n'y a pas une volonté à l'intérieur du système, une institution militaire, de composer avec le peuple algérien. زمرات composer avec الدياب, pas avec le peuple algérien. وكنا دي سالي le candidat, le tissu social امكي فرزان تمورت الجزائر امكي حبسن des associations de la société civile, la classe politique, les politiciens يزمرن produire quelque chose de bien pour l'intérêt du pays, poursuivre en justice نعطي ونهار الحبس ولا هو يزمر اد ينطق mener une pression, une régression تبركان même في فيوت الجزائريين ولا sur les réseaux sociaux ونار ديفكن une idée ديال عليسنا ونار يوظن ارمي دي la pièce نانا خرب وني critiquer la politique كينا, ça veut dire la politique la médiocrité كينا الخاين دا عداو تموت الجزائر يخدم avec قوى خارجيه. Donc c'est très grave avec des gens وكذا زمر نروح jusqu'au bout يوكلنا ذا ريحان غير ال système, donc وكذا. تنميرت كريم خميرنا كريم ادوالا غوريش نعدي غير يعني غير la deuxième partie تذويل تاكي نهضر شفتو حاف بن قرينا, justement بن قرينا كريم مسلاني غلي غن conférence de presse هذا واحد نوالي l'extrait واد نوع. مطلب حركة البناء الوطني حتى ما يكونش ولاية فيها مجلس بلدي ومجلس ولاية عمره سنة وولاية عمره 5 سنوات كما ينص عليه قانون الانتخابات. إذن حركة البناء الوطني تدعو لانتخابات مسبقة بلدية وولائية وبرلمانية. Voilà تسلط دا كريم ذاكي بو غور نادر تبوا ونا بن شي قرضا ثورا ميدي سوف الخضار نيا من زواكني وكنا نروح تفرانين هذا روبورتين ترى ضعنا شي قاري لقد نصيص تيجي المحليات التشريعيه إن ذا غندير la vidéo نظن normalement نساعد عندها يدي هضر شي لاقا نخدم التحالف ياكل التبون. Oui, زرع يعني source officielle بن قريني زميس الراي ودي قراري مانيس كتفرانين كيما خاطر كيتسوى ثلاث ذلك قبل بالك قول شهرين 3 شهور الرؤيه ستتضح اكثر خاطر ثورة تبون كنا la dernière fois ديون بنادم يستخدم كلام la terminologie المصطلحات اما كنا تموقع اليوم بنادم اتضاف جالس في كيفين عاود يفتر عاود يونغ ضرب القاعي وضرب يتسمى وزريت تولينا كبار عاود غنساو سنه ديال ديك ضمن كل تاكس قسم déclarer الانتخابات المسبقه على سبيل التفوض اكيد الزمر هذا يروح للسؤال على خاطر كنيدي لاعب مع كريم يفشل la logique الا قاعد يروح وكيما ما الريجيم كينا تسمى قال la boîte noire ما قال لك des décideurs زران باللي تكون الى قاعد يروح mais ما موقف غنا انت لا le clan présidentiel, clan البقايا, surtout البقايا كينا البقايا j'assume دنيا قيمه ديسمبر 2019 تسمى البقايا اللي كاين صلاح قال لنا الا كاشين la présidence قال لك سلسل دريك لون قال لك الكلون باش قال الجناح الرئاسي, voilà. وقال لنا l'intérêt هذا ربحنا الوقت, soit ربحنا الوقت كني دينا قرينا reporter les élections, soit كني la dernière fois خدم انتخابات استباقيه مش انتخابات مسبقه خاطر انتخابات مسبقه normalement ما الا le président الزمير هذا يكمل لكن يصبر 98 le président ما يتفتح هذاك ما الا كان الفيديو mais يستخدم le terme انتخابات استباقيه معناه ينس يهدي يسلم كي قبل تشدني متسي donc كان confirmé باللي اين يخدم اين يخدم بالقرينه. هذه اللي في صالح تبون خاطر فيديو ديكرون وين كنا اللي غادي تبون مزوري ينزل اللي بان ينزل غادي ينزل تبون واش اللي ينزل بالكريمه اللي قال لي خاطر الزرع لا لوجيك نسليتني ماشي نار كل خريف مسليوت مي نوثني زاني الحاجة مالي غالي وزكار توقف اشنوين ونوثني كوي ولا شو ولا يرحمن ولا شو يرحمن وايض وزرع امشي لا جماعة اليوم طاغوت ومن بعد اسمي غادي ونكرو زار كان كي واي يقول المنفي يرول قال لك زعما رول قال يكشفنا الحبس شفنا الحبس وصلنا شحال ما 10 12 13 غادي مثلنا وزرع شو امشي مثلنا سؤال قاسي العزوني سؤال يبقى مطروح دونك اينيك سروات ولا اينيك سروات بالكرينا قرص شكون نعرف قرص الايحاءات يخدم ما يخدم دي سيناريو تسمى باش اشغال الراي العام انت مي لا رياليتي يقلد لا كار يقلد كاع ديكلو مازالو تفرينا راه ارتورا ارتقيقه كي تهضر هكا مازالو تفرينا راه ويغراسن مادام ولاش الكلون غاري هاد مازال السروتن وكل تقرا دائما اني غادي نسلوخ يعني ورا خاطر اني غادي نسم اني غادي الفن ما الا مسفهمن هادشي الغلا ما الا نوغن انا درك الغناني الغلا كي شغل الشعب تسمى ما مسفهم اخر ما الا نوغن اخر كذا. نميرث نادر خيمتنا ادنا نواد نسلي يديك ستخيا نظن نبرقلنا ودنو. احنا زيدنا المرة اللي فاتت احنا جبنا 120 ألف توقيع هذه المرة اللي فاتت. ايوا درك ما رانا مستعدين بامكاننا اذا حبينا نفتحوا العملية الانتخابية ونديروا يعني بالضحك هذه بالمزحه ونصنعوا ارانب، بامكان حركة البناء الوطني تصنع 5 ولا 6 ارانب يدخل الاستحقاق القادم. واذا تحالفنا ما رشحناش اللي رشحوه ما نظنش يكون محتاج التوقيعات، يعني يكون لازم عنده القوة، يعني ما يكونش ضعيف باش يعني يحتاج التوقيعات يعني الى اخره. يعني احنا زيد مرزوق سلاس دي ماس بن قرنا شي قال كوقران هذا كيما نخدم الارانب يعني واذا كنا ندون كونيا يعدي باسكو نوثني بن قرنا زرنا مكاش يتفرني قاعد نرثورا يقارب بلي انت قاعد نداس نواي من بعد كشنت كانت يتبون دونك شي قار فوالا دونك بغانا نروح حنا فراني ديال الدون اد سند ماس تبون زرنا مدن وسعر شفار وسعر يعني سعر المجلس الاعلى للشباب سعر سوسيتي سيفيل قد يخدم انت معنا جوستومون الا هو ولا كي بس مرزوق يعني ديال الجزائر وسنة كي نقورا اما كي نبغى نروح لي بولاكي يعني التيار المحافظ التيار الديمقراطي التيار الوطنية كي نسن وكذا البوفوار يعني تبونا قال لقد سؤالك يعني تفرنين بالك جوست بعد كانت ترنو بالك شي البوا بارابور الهضران بن قرينا لازم يعني كني تولى بالك الهضران بن قرينا زباديني بالك لا ينطق عن الهوى الى لعب الزفير سوا يتكاس لوردر سوا يتكاس لي زانفورماسيون نعم نسمكن على خاطر واشو جوست اسمانا كان عبدان لا فاي قبل الديكلارين باللي كنا قالنا هذه الانتخابات المسبقة بين تيجان اجماع لي كادر كباريس اجتماع طارئ يناس باللي كذا لازم اد بريباريس ايمان البوط سواء الانتخابات الرئاسية لواحد الانتخابات المحلية اتفهمت باللي الى الزفير ووال يفاش تاكير قبل مام البريزيدون تبون اسيدي يهضر نعم دي خبلاس ان كومونيكي اون بليس يفكد مام البوي اثنين بالك اتفطروا على مارا بالك ديسي على مارا موا دو موا مام القانون الانتخابات يهضر بن قرينا ينايك بالليك هذه بدل دونك معايا انت كثوره هي ديجا ان كوميتي نعم كنين هذا ديجا هذا هي لي بروبوزيسيون يقعنا القانون الانتخابات دونك بن قرينا اسمها السلط il faut toujours lire entre les lignes. ينويني يدي parce que المعنيت il a tout un plan دفير اذا شو شغل غالب الجزائر toujours il a un plan A، ال plan B، ال plan C. donc الوقفة اذن بدلت تكتيك كنسمان ينونيا. مالا كنقارن مالا تمثلت بغانا ذا كنقارن هذا عاود القضية. بس مرزوق يعني بالقرينه ينادي يعني la vidéo مقرط يعني même شكاع ناس دوياض يعني التكتلات السياسية النظامية ولكن هذا ملي نخدم يعني الحلفه كنس التحالف كنس. oui mais بصح وحسي غير pour يلمو تيلي البان عرض الزات. donc معناها داك هضر في الموالاه مادام تبون ورعاد ودي يهضر تيمانيس اكديني باللي رايحة ترشح على deuxième mandat. المعني مازال يتحادرني هيمانسن وبغينا راه خمن لبا واحد السن après غاد كلورجو. donc تافيك المشكل بعد و même ذاك نقارن بالك الاج نيحا ني زاخن السلطة ذا غني ورعاد ودبكين بالك même يهضر في افلاس même plusieurs fois ال président تبوني هناك بالك مثلا يسوجد ندير ايمانسن ال vote. donc même الي كلو ورعاد دبكين كنقارن ايمانسن ورعاد دبكين à cheval شو كنقارن ارد تهز البوطه ديال. donc ثورة الموالاه كنقارن الصحاح هذا ديك السن ايما نزمر نسمع كي مازال تحداني ما نسن وبغينا اد من الساكوسان position après كنقارن après une semaine، 2 semaines، شهر الدفن ما كلورجون. donc المشكل في اللسن. تنميرت مرزوق. كريم بوتا تمثل تاكين بن قرينة التحالف دي قارك يعني ماشي تما ينوذ ثمورت الجزائر. سمي قلا بوتفريقه ما شفيض رجل الاجماع الوطني سمي دي بوض وين ثاقي تبونا كيف انا كوساني مزوره justement دوارنا كم شي نخدم الحلفاكي mais ثورة تيفرينا قد يبوض justement تاجون يعني même قد يقارنا كي ثورة الا خا نكشم ديال les élections انت كي تفراني ناكي تغير هذه اللي داخل ما تولي الهضرة mais قد يقارا مس بن قرينه est-ce que تضمع يعني تري تكدو ثمورت الجزائر. non وكذا bon بن قرينة وكذا كيقار التكتلات بن قرينة ماشي د الهضوري c'est n'est pas autonome. d'ailleurs même la façon ام كي يهضر يتاك des informations عيناني donc يشوشوطي سنتي ونزوغ البعض les services de sécurité c'est les détenants de Mais il est envoyé par qui Karim, tout le monde يقارد بن قرينة il est envoyé par le nom de quelqu'un. Mais est-ce que تبون est-ce que العلبة السوداء العلبة السوداء النظام العلبة البيضاء هذا هو. زعما راك دينا c'est العلبة السوداء parce que تلا العلبة السوداء نكوني نزرا باللي تيفرانين دي تمورت الجزائر même la classe politique كي كيقرر نخدم changement غانا نرشح مانا زرا باللي تيفرانين دي تمورت الجزائر trancher تداوين un candidat راهي arranger غير les personnes إيكنان ديال ال système اسني garantir تودرت نسن à l'intérieur du système. c'est tout، c'est des élections اكخدام اكدود الجزائر les partis ام بنكرينا ام بي فلان الكولي les partis c'est la police politique بعد العلبة السوداء ناكني هو تسمين وكذا دي nommer président اكي سمرولو غنديك سن اميغي soit ني داون دي التحالف pouvoir de candidat soit يون تيتخمن ستانديا فرد دير هكا سينا نخدم هكا. donc سمرولو غنتن يوكل هذا لعبن ال rôle ديال المسرحية ياكي يخضر اكدود الجزائر. فغي غاد commentaire يوث الحاجة ماس الحسين ماس محضي وما يناكي parce que politique ولا بن شحال ديك الشطاح les partis politiques هضرن في les élections خدمت التجمعات mais ولاش aucune réaction ديك وحدود الجزائرية ساكي y avait des réseaux sociaux فات commenter الحاجة السنة كي y avait une visite de solidarité غير محسن بلعباس par un groupe de 4 personnes كريم طابو غراس علي العسكري بومالا تخدم un buzz دي les réseaux sociaux كيني suivi. par contre tout le monde a réagi ولا même les commentaires. Tout le monde, c'est des commentaires positifs. La majorité, c'est l'espoir. Donc le peuple algérien, il était assoiffé à des leaders politiques de la vraie opposition qui vont s'opposer au système politique. Donc avec l'expérience sénégalaise, le processus, j'ai vu même un post de Mohsen Belabbas hier, ça veut dire c'est la boîte noire, c'est ça le travail, il a la vraie opposition. Justement, Karim, لو كان شطوحه اشو جاني يعني justement جزائريين وتدونا هذه السرتيث السنه كي قاعدين même ثمثال تاكين تفرانين يعني دازونت وتازون ترى تصي دي خدم دار la critique كاين انا كدوذا ما كانوا شلي عالة. C'est un non-événement parce que أكدود الجزائريين كيني pour moi il est conscient de la situation. يزرى باللي تفرانين ça arrange le système pour un candidat du système qui va arranger les clans. أكدود الجزائري ما راه توالي la photo امتينا des cinq leaders مازال اطاس العباد quand même, il y a des leaders de l'opposition de différents courants يقلان الزمرنا دارنون غا العباد اطاس des opposants تموت الجزائر mais ما راه تزرد la photo تخدم un buzz sur les réseaux sociaux اكثر تفرانيناكي اكثر l'article la pièce اكثر نشطيحات بنكرينا دي مدوكاليس يهضر في les élections. Donc اساكي y a une rupture directe غير وكذوذ الجزائري اكد وكذاكي اكدوذ الجزائري قريب. اسمح لي كان كريم قرا الوالي كريم اسمح لي الوالي كان la photo كاع خفيت الدار ذاك justement voilà ويجي بلا نروح نزران محسن بلعباس justement فتحي غراس فضيل بومالا كريم طابو علي العسكري. Donc كشنا نهضر في les réactions justement les réseaux sociaux كمل كريم. Justement, هضرت في les réactions, ça veut dire ولا غطاس le mot l'espoir يغالد pour comme un commentaire la photo يقول ça aucun commentaire يعني c'est une photo sur les réseaux sociaux. هذا شو غيونا نهضر فلس parce que le buzz نتخدم sur les réseaux sociaux. Donc كيقدو الجزائري ce que j'ai constaté باللي يساكي اللي باري هذه يدو وإذا راه صنعان l'espoir ينس و les fausses promesses. الجدود الجزائري السنة ساقي يفرق يعني يروج هذيك الزمرن قيمن يتساد الدوني سان دي زمر يتسعى ال confiance ما كاين يزكى لعيبه ذاكي et d'autres personnes ماشي لعيبه ذاكي j'en suis sûr y en a d'autres personnes غانا ديرين دكوغراواكي يزمرنا ديرين دكوغراواكي تبارطاجي les mêmes idées, les mêmes projets avec اكراواكي de différents courants تموت الجزائر. Mais l'avantage c'est que y a اكدود الجزائري qui est derrière وين راس ديرن l'espoir نسا كدود الجزائري كتبين ديال la peur du espoir ديال ال système ديال les élections وكذا راه شحال pour la feuille de route ينس quelle que soit. تنميرت كريم يعطيك الصحة. نذير بطاطا اولا قالوا rapidement يعني مثلا دقيقة. جينا كنا وين نقالوا ماشي ال pouvoir كينا تولي مانيش يوعى تسمى واش تسمى حد انت الا كنفهموا دابا باللي المزيان يقدو في قداره الراي ودابا كينا sont pas prêts وزمان زنيما نسن قطر غير الامارات غير تركيا غير المروك خاطر كي نبغوا نوغ الريجيم كينا للجزائر mais نكوني ديون زعما بدينا نكوني نهضر في لي كي سور لا كاين الحراك jamais نقبل باب المراديه نوغ باب العزيزيه والحديث قياس. تنميرت يعطيك الصحة. مرزوق تواتي وانا قالوا واش قال عليا rapidement. ولا c'est juste هذيك مع كان ايوا هو مثلا كريم يهضر في la photo كني يخمن ال buzz مقران donc c'est exact كنقارن ان ولا مره les commentaires انا كني يعاود يغال داك نقارن l'espoir ما كني زعما الشغل ان شاء الله هذه دايرين يملالين pour un projet pour une idée pour un pas نخمع بزاف على خاطر ونسهل بلي كنا déjà عامين اني غاما ثاني كنا نقيم وخام كنقارنوا ونخدم راه aucun pas كنقارن حاشا كان كي انت سطول نواس. Donc on espère vraiment كنقارن هذه اللي هذه زفير نوان هي un projet هذه اللي زفير une idée راعي مره الازمه 11 مره كي donc l'espoir ناكني ايديوغان يوكدود c'est une preuve بليك يعني الخطاب الانهزامي كي عباك يتسمي راسك الخطاب الانهزامي، يعني لا بلي كنكوني ونزمي راه نغلب، نكوني غالبا، نكوني ونزمي راه نبدل. donc les commentaires مرة بقنن نشتاقيا بليك toujours الشعب يسعد l'espoir، juste يبغى un leader اراتي كيدين يتكل ال confiance كويس مثلا نينا ولان وذاك اثنين ان شاء الله كنقارن اعدافنا كنقارن اعدفكن تفاس. تنميرت مرزوق تواتي، تنميرت كريم بوتاتا، تنميرت نذير بطاطا، شكرا مثيكم وكني قيمي نار ميترون دينا، يعطيكم الصحة. تنميرت ميدلم إذن الصحة الفطور ولد نبيل ان شاء الله قيمة ديالها.